وديوان الخدمة ديوان المدنية. الخدمة المدنية. ترى في 2 دكاترة قاعدين ينتظرون ما تعين. فالماجستير ترى 31 حاليا. الجامعيين وهو العدد اللي يخرع 3000 على قوائم الانتظار. بالضبط. الإناث اللي قاعد ينطرون وظائف 4909. كويتية تنتظر وظيفة، الذكور عفوا 3409، التوتل 8318. هل يعتبر هذا الرقم يعني مؤشر خطير؟ طبعا هذا الرقم ترى تاريخ 30/6/22. بس بعطيك رقم بقول حق يعني الحكومة هذه، الشيخ أحمد النواف والوزراء، هذه طبعا إحصائيات الجهاز المركزي الدولة كلها طالعة بشكل رسمي. هذا التقرير راح أقرأه الآن في 30/6/21. بتكلم عن القطاع الحكومي. تدري كم خليجي موظف في القطاع الحكومي الكويتي؟ 5000. 5000 خليجي. كم دول عربية أخرى في القطاع الحكومي موظفين وفق تقرير الحكومة من مواطنين الدول العربية موظفين في القطاع الحكومي عددهم 47,000. كم عدد الدول الآسيوية غير عربية؟ 34,000. دول أفريقية غير عربية 244. دول أوروبا 522. دول أمريكا الشمالية 432. غير مبين الجنسية 2784. هذا تقريرهم. شنو غير مبين الجنسية؟ بدون. يقول بدون. ليش تقول غير مبين الجنسية؟ الجملة كم؟ التوتل 90,000 وافد موظف. هذا 90,000 وافد. بس في عندك قطاعات أنت محتاج فيها وافدين. في الأردن ديوان الخدمة المدنية عندهم إذا جاء مثل الأردني بيقدم على وظيفة معاه دبلوم زراعة مثال، ورحت أنا كتاجر أردني بوظف وافد عندي بالشركة، يقول إنك أنت جبت وافد معاه دبلوم زراعة، بينما عندنا إحنا في أردني معاه دبلوم زراعة هو لحق في الوظيفة. في الكويت هذا الكلام موجود بس مش مطبق.